الف مبروك جماهير ريال مدريد الوصول الى اللقب الدوري 36 بعد خسارة برشلونة. هاي استوها انتهت اللعبة، برشلونة خسر من جيرونا 4-2. بهاي الخسارة لبرشلونة ريال مدريد يتوج رسميا بلقب الدوري، واليوم ريال مدريد فاز 3-0 على قادش. حاليا جيرونا صار المركز الثاني وبرشلونة المركز الثالث، فارق نقطة بينه وبين جيرونا، وفارق 14 نقطة بين ريال مدريد، 13 نقطة بين ريال مدريد وجيرونا. وبهذا الفرق ريال مدريد يستطيع ان هسه نقول رسميا ريال مدريد بطل الدوري الاسباني 36، لان قبل 4 جولات من نهاية الدوري. استحق ريال مدريد هذا اللقب. ريال مدريد هذا الموسم قدم موسم كبير جدا بصراحة، بالدوري، بدوري الابطال، على كل الاصعدة. اصابات هواي، حارس ماكو، دفاع اصابات، مهاجم صريح ريال مدريد ما عنده. كل هاي المدة ريال مدريد لعب بدون مهاجم صريح، هو من اكثر الاندية التهديفيه يعني.